شايفين مطار الخرطوم الدولي من داخل المطار، من داخل المطار. يعني الناس يقول لك قال لنا احنا اليوم يا اخي الناس المطار، المطار يا من داخل المطار الخرطوم. عبد الله صباح الليل الخميس يوم كم؟ يوم 1 صح؟ يوم 1. يوم 1، يوم 1/8 والله، يوم 1/8 الليل الخميس من داخل الخرطوم، من داخل مطار الخرطوم. وان شاء الله نحن قاعدين القيادة العامة الخرطوم، داخل القيادة العامة ان شاء الله. وشايفين الجبلي، شايفين الجبلي بداية بداية الله اكبر، الله اكبر، من داخل الخرطوم. وان شاء الله زي ما قلنا لكم كلامنا منتهي. مبروك مبروك مبروك، هاي من داخل المطار. ونقول لكم ان شاء الله نصر قريب ان شاء الله باذن الله. وقدام وهاند يا شباب، وهاند هاي هاند ان شاء الله. هاي شايفين من داخل اي مكان، نحن والله العظيم جاهزين وان شاء الله حتشوفوا ان شاء الله عن قريب باذن الله العمل داخل المطار واي شيء. ونقول لكم شنو، شكرا جزيلا. وها شوف عندك حاجة للناس توصلها؟ والله بل متك متك وفتك ما تفوت اي مكان بنجيب، ما تقول لي ارفع لي بس ده سجل اسمك المطار وهناك، انا اجيب جوا بيتكم ذات يا ايوه هتجيب لي ده ما تعمل لنا اوامر.